صافا لاباس عليكم الدراري حتى هما نسيت. صافا لاباس عليكم، واش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير. نلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله في احسن الاحوال. اليوم جيت نشارك معكم دايرين بغا ندير الحوت مقلي والميرنا كويرات، بغيت نشاركها معكم. قلت ما عمرني ما جربت معكم، ما عمرني ما شاركت معكم بليتو هاد لا غوسيت. نبداو على بركه الله. هنا بعدا شديت الميرنا باش ما نطولش الفيديو. شديت الميرنا، حيدت لها داك السنسول وحليتها بحال هكا، وجريت هذاك لاشير ديالها بالفرشاط. حيت هذاك الشويكات تاع الجناب وجريت لاشير بالفرشاط. ها شنو خرج ليا. كانت عندي غير نص كيلو، هادشي اللي خرج ليا. غنبدا بها هي الاولى، غنبدا او فيغ ميزور نخدم ونقول لكم. غنجيب الطريجيه ديالي. ما حنا في الدار كل واحد واش تياكل. تياكل هذيك اللي تياكل لا. بغيتو تجيبوا مطيط تحكوا واحد جوج مطيشات ولا على حسب الكميه اللي عندكم تحكوا مطيشه. انا غنخدم بمطيشه الحك، ماشي حك بليتو، هذه صوص بركه. غندير فيها، تنتمنى يكون يبان. سينو نشوف واش تيبان. تيبان. ندير فيها الثومه. انا عندي الثومه، شنو هي هذه اش تيسميوها؟ هذه بومات. ندير فيها هاد الوريقات تاع الرند، زيت ديال الرند. ندير الربيع، العطريه، وندير التحميره شويه مزال، كمون كيجي مع الحوت. كتشوفوا شحال تندير؟ تقريبا واحد نص معلقه. شويه البزار، ما كثرش بزاف البزار، نزيد شويه تاع خرقوم البلدي، شويه تاع تقريبا نص معلقه عامره هكا تاع سميت هذا سكنجبير. ما نساوش المساند الرسمي المليحه. الملحه في الحقيقه راه تنخاف منها، تنخاف لا نكثر. الزويته نردو الطاجين ديالنا يتشحر، ونزيد ليه شويه د الماء نخليه يتشحر، ونجي نقاد معكم الحوت. هنا البنات، هنا انا سلقت واحد شويه د الرز. كاين اللي ما تيديرش الرز، يدير معاه غير البابه ولا لا شابلور، تتسردوها شويه وتديروها معاه باش ما تجيش لكم اللي مرنا قاصحه. انا هاد المره بغيت نديرها بالرز. العطريه غندير تقريبا داكشي كلشي اللي درت في لاصوص. ندير شويه د الربيع اللي بقى ليا، هاد شويه الثومه اللي بقات حتى هي، ان بو دو سكنجبير القياس، شويه تاع خرقوم بلدي. بيان سور عينكم ميزانكم على حساب كميتكم. شويه البزار، شويه التحميره، شويه الكمون والملح. انا الرز سلقته بلا ملح، يعني عرفت راه غندير العطريه ندير الملحه ابخي، ما درتوش بالملح. درت فيه سلقت معاه ورقه سيدنا موسى. صافي غنخدم بليديا البنات باش هادشي يتجانس ليا. دابا بانت ليا خاصه شي حاجه بيان سور نزيدها. هاد الخطه تاع الميرنا تتجي بنينه. ريحه التويمه. كنت باغا نشارك معكم هذيك الثومه كيفاش صوبتها، نسيت. غادي نزيد شويه خرقوم على حساب اللون.
شويه الكمون صافي. نخلط مزيان ونبدا نصوب لي بول. دون تو لي كاع غنخدمو في بليدينا في هاد الوصفه، حيت راه ما يمكنش تصاوبي لي بول بمعلقه. ها كلشي تماجز. نتسنى لاصوص ديالي تكمل في الطياب ونبدا نصاوب في البول. المهم ديروا القياس اللي بغيتو، مي جينيرالمون تيكونوا شويه دي بول كبار، ماشي بحال الكويرات تاع الكفته الاخرين. جرب ندير القياس باش تزيدوا معاه الرز تخرج لكم شويه كونتيتي كثيره. مي حتى بالبابه كما قلت لكم بوحدها تزيدوا زعما ما شويه ماشي بزاف، تيجيو زوينين. ساعات تحسوا براسكم تاكلوا الحوت حوت. انا قلت معليش حيت عندي الحوت الاخر. الراجل اللي ما تياكلش الحوت مقلي ولي درت ليه هكا. درتها شويه كبيره. المهم نستمر بهكا باش ما نطولش عليكم حتى نسالي نحطو في الطويجين ديالي، نخلي لاصوص ديالي طيب ونحطو في الطويجين. البنات هنا هاهي لاصوص ديالنا طابت، نبدا نحط هكا في لي بول ديالنا. وكيف ما تتعرفوا راه الحوت الابيض راه دغيا تيطيب، الرز راه طيب. انا نخليها تدخل مع هذيك لاصوص. بقات لي واحد الوحيده صغيره، شوفوا نديروا لها بلاصه. اوبا صافي نسد عليها نخليها طيب. هنا جينا الحوت اللي عندنا، عندي هنايا الصول وعندي الفرخ وعندي هذا جو سي با صونو ما عرفتش سميتو. غنديرو فيه كمون، سيترقد شويه باش تدخل معنا عطريه حميره، شويه د البزار، سكنجبير، مليحه، بيان سور لو جو دو سيترون. انا ما عنديش ديت شويه، غنحاول نعصرو عليه. نتوما عارفين الحوت تيتواتى مع الحامض، والو خرجت لي غير شويه. نحاول نزيد نعصرها. نحاول نخلط فيه الشوك هذا. اي انا اعز حاجه عندي هما يدياتي. بالنسبه للكل حتى الحرايق ولا شي حاجه في اليدين ما نقدرش، ولا زعما نخشيهم في شي حاجه سخونه بزاف ما نقدرش. المهم الميلونجين خاصو نورمالمون واحد شويه د الحامض، خلط مزيان باش العطريه كلها تدخل معاه. ابخي راه تندوزو في الدقيق وتنقليو، سي فاسيل افير. خاصها يتماغينا شويه مزيان. وبيان سور هادشي غنرافقو بالشرموله وبالمعقوده، راه ديجا شاركتها معكم.
نخليها لكم في صندوق الوصف، اللي باقي ما شافهاش يدخل يشوفها، واللي باقي اول مره يدخل عندنا القناه ويشوف الفيديو ديالنا ما ينساش اشترك، ينزل لتحت ويكليكي على صابوني ويكليكي على كل ولا تو ولا ما شناهي في الجرس باش يوصلوا اي جديد درناه، وخلي لي لايك وكومونتير، ونسيت ما تنساوش بارطاجيو لاشين ديالنا مع صحابكم باش كومسا تكبر القناه ديالنا. صافي نخليها تمارينه دابا ونرجع معكم في الشكل النهائي. بنات هاد الطويجين ديالنا طاب، ها كي تيجي تجي لاصوص ديالو خاطره. وما نعاودش لكم على الريحه، ما شهيتكم اللي تتوحم تسمح لينا ونشارك معكم ان شاء الله الحوت مقلي. بنات ها هو الحوت ديالنا المقلي، ها لاسيات ديالي كي جات. انا ما بغيتش الشرموله، حطيت غير طوماط سفريز وحطيت الخيار ودرت فوقو لاصوص وبازيليك، وها المعقوده ديالنا كي جات شويه د كورنيشون والحوت بيان سور حامض. كنتمنى تكون نالت اعجابكم الوصفه، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. جود باي.